بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. في فيديو النهاردة هنشتغل مع بعض فاصل للكتب سهل جدا وبسيط وبيتعمل من بواقي الخيوط. أنا هنا اشتغلته بخيط قطن فتلته متوسطة السمك وبإبرة مقاس 2 الستانلس. انت تقدري تطبقيه بأي خيوط متوفرة عندك وتشتغلي بالإبرة المناسبة لسمك الخيط. يلا نبدأ على بركة الله. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة هنبدأ بعمل القلب، فبتشتغلي دايرة سحرية بالطريقة اللي انت متعودة عليها. أنا بعمل عقدة البداية وبدخل أشتغل جواها. بعد كده بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، تاخدي لفتين على الإبرة وهنشتغل جوه الدايرة السحرية 3 أعمدة بلفتين. العمود أبو لفتين بتسحبي اللفة فبيبقى عندك 4 لفات على الإبرة. هتاخدي كل لفتين مع بعض على 3 مرات. كده مرة، تانية، كده تالت. خدنا عدد اللفات على 3 مرات. تشتغلي تاني عمود بلفتين، تسحبي اللفة وتاخدي عدد اللفات على 3 مرات، لفتين لفتين لفتين، تاخدي لفتين على الإبرة وتشتغلي تالت عمود بلفتين. زي ما انت شايفة كده بناخد عدد لفاته على 3 مرات، كل لفتين مع بعض. بعد ال3 أعمدة بلفتين هنشتغل 3 أعمدة بلفة، والعمود أبو لفة بقى كلنا عارفينه بناخد عدد لفاته على مرتين. كده أول عمود، 2 3. يبقى كده اشتغلنا ارتفاع 3 سلاسل، 3 أعمدة بلفتين وبعدين 3 أعمدة بلفة. هتشتغلي سلسلة وتشتغلي عمود بلفتين. كده اشتغلنا نص القلب. تمام، هنشتغل النص التاني، فهتشتغلي سلسلة وهنشتغل في الأول ال3 أعمدة بلفة. 1 2 3. بعد كده بتشتغلي 3 أعمدة بلفتين. 1 2 3. هنضيق بقى الدايرة السحرية. تمام، كده ضيقناها. هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3، وبتدخلي جوه الدايرة السحرية كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. بعد كده بتاخدي تعملي سلسلة ودي سلسلة النهاية وتسحبي الخيط وبتقصي. بعد ما بتقصي الخيط بتثبتي كده اللفة لتحت. تمام، وتظبطي بقى القلب بالشكل ده وبتضيقي برضو الدايرة السحرية وهتركبي كده إبرة التقفيل وهنيجي نقفل في ظهر الشغل. احنا كده على ظهر الشغل. تمام، ضيقنا الدايرة السحرية، بتدخلي كده تحت الأعمدة تمام، قفلنا كده. بعد كده بتقفلي تاني برضه احتياطي وبتقصي الخيط. هنقفل برضه الخيط اللي هو كنا خيط النهاية معانا. تدخلي كده تحت الأعمدة، وهنا بس كفاية كده ان احنا نقفله بالطريقة دي وبتقصي الخيط. كده اشتغلنا القلب. دلوقتي هنشتغل سلسال بطول الكتاب او بطول المصحف اللي عندك. احنا هنا هنشتغل السلسال على فتلتين عشان يبقى متين. فهتجيبي كده الخيط هتسيبيه كده. تمام، وتقيسي حوالي 120 سنتي او 130 زي ما انت عايزة طول السلسال. تمام، بعد ما قستي هتتني الخيط على 2 بالشكل ده. تمام، هتتني الخيط على 2 ومش هتقصيه، هتسيبيه زي ما هو. هتدخلي كده جوه في الفتحة بتاعت القلب. تمام، وتسحبي الخيط. وبعدين بقى بنبدأ نشتغل عدد من السلاسل بطول الكتاب، وليكن 45 سلسلة 50 سلسلة زي ما انت عايزة. فهتشتغلي كده عدد من السلاسل بالطول اللي انت عايزة. كده اشتغلنا عدد من السلاسل. تمام، انا هنا اشتغلت 45 سلسلة. دلوقتي بقى زي ما انت شايفة كده في حتة خيط معانا والخيط ده ما قصناهوش. تمام، الخيط ده كده هتسحبيه بالشكل ده.
تمام، اللي هو الخيط اللي فيه منه فتلة صغيرة، وهتدخلي جواه تشتغلي في الأول غرزة حشو. تمام، بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل. غرزة الحشو 3 سلاسل دول بنعتبرهم عمود بلفتين. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي بالطريقة دي كده. تمام، تشتغلي 4 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4. فاحنا كده يعتبر اشتغلنا 5 أعمدة بلفتين باعتبار ان غرزة الحشو 3 سلاسل دول عمود. 7 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7. تاخدي لفتين على الإبرة وتدخلي تاني في نفس المكان تشتغلي 5 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4 5. كده اشتغلنا 5 أعمدة بلفتين. تمام، هتاخدي لفة على الإبرة اللي هي سلسلة النهاية وتسحبي الخيط كده وبتقصي. بعد ما قصيتي الخيط بتثبتي كده اللفة لتحت. تمام، وهنا بقى بنضيقي الخيط ده. تمسكي الخيط كده وتضيقيه بالشكل ده، فده كده الشكل عندك. تمام، بعد كده هنقفله بإبرة التقفيل. بعد ما سحبتي الخيط كده وثبتيه كويس بتنزلي كده تحت الأعمدة وتقفليه، والخيط ده برضه بتقفليه كويس. ودلوقتي هنشتغل في الوردة، فهتجيبي اللون اللي انت عايزاه. تمام، وهتعملي فيه عقدة البداية وبتدخلي كده على الجنب، يعني على أول سلسلة كده. تمام، تسحبي عقدة البداية وتقفلي عليها كده، يعتبر اشتغلنا سلسلة. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3. فكده يعتبر ارتفعنا 4 سلاسل باعتبارهم عمود بلفتين. تاخدي لفتين على الإبرة وهتدخلي كده تشتغلي 9 أعمدة بلفتين. هتاخدي معاكي الخيط تحت الشغل تشتغلي كده أول عمود بلفتين، 2 3 4. وهتكمليهم لحد ما يبقى عندك 9 أعمدة بلفتين. كده من بعد ارتفاع ال4 سلاسل عندنا 9 أعمدة بلفتين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هتقصي الخيط اللي كنتي واخداه تحت الشغل. بعد كده هتلفي الشغل. تمام، وهتشتغلي على أول عمود غرزة حشو. كده اشتغلنا غرزة حشو على أول عمود اللي هو آخر عمود اشتغلناه. تمام، بعد كده بتشتغلي سلسلة على العمود اللي بعده غرزة حشو وسلسلة، غرزة حشو على العمود وسلسلة، وهتكرري كده على كل عمود هتشتغلي غرزة حشو وبعده سلسلة لحد آخر عمود. كده اشتغلنا على ال9 أعمدة، على كل عمود عمود وبعده سلسلة، وعلى آخر عمود اشتغلنا غرزة حشو. تمام، يعني معنى كده إن احنا عندنا 9 من غرزة الحشو و8 من السلسلة. هتلفي الشغل وبتدخلي جوه السلسلة بمنزلقة. بعدها بترتفعي سلسلتين باعتبارهم نص عمود، وبتدخلي جوه السلسلة تشتغلي 2 نص عمود. والنص عمود بناخد لفة على الإبرة ونسحبها، بيبقى عندنا 3 لفات، بتاخدي ال3 لفات مع بعض. تدخلي تاني تشتغلي نص عمود، تاخدي ال3 لفات مع بعض كده. تمام، فاحنا كده يعتبر جوه السلسلة اشتغلنا 3 نص عمود. 3 سلاسل. 1 2 3. جوه السلسلة اللي بعدها بنشتغل جوه السلسلة 3 نص عمود. 1 2 3. بعد ال3 نص عمود بتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3. وبتكرري كده جوه كل سلسلة بتشتغلي 3 نص عمود. 1 2 3.
وبعدهم بتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3. هتكرري كده جوه كل سلسلة بتشتغلي 3 نص عمود وبعدهم 3 سلاسل. ده كده الشكل بعد ما كررنا. وبقى عندنا هنا في الجزء ده 8 من النص عمود، 1 2 8 من ال3 نص عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8، وعندنا 7 من ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تمام، ده كده الشكل عندك، شكلها جميل زي ما انت شايفه. بعد ما خلصتي واشتغلتي ال3 نص عمود الأخيرة تاخدي كده سلسلة النهاية. تمام، تاخدي لفة على الإبرة بتسحبيها وبتقصي الخيط، هتسيبي حتة خيط صغيرة كده عشان تقفلي بيها. بعد كده هتثبتي اللفة لتحت. تمام، وهتركبي الخيط في إبرة التقفيل في ظهر الشغل كده. تمام، بتدخلي تحت غرز الحشو، تحت غرز النص عمود، كده كفاية. تمام، بعد كده بقى بتقصي الخيط. بعد كده بقى بتظبطي ال3 سلاسل اللي فوق كده. تمام، عشان تبان معانا. وده كده بيبقى الشكل عندك. انا كده خلصت معاكي الفيديو، اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.